وهي ناري وهي ناري وهي ناري، كي قالت هذيك خلاتها مولاتها. اكي البدوية كي بناتها، اكي البدوية كي بناتها والكذوب بناتها، وهي والطروحين ديالهم والتحرميات ديالهم. حباب ديالي غندخلوا في الموضوع direct يا حباب. خوتي بدا نسلم عليكم، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم بخير. خرجت لينا مريم، حقا راني حامله، تقربت تولد، اي تقربت تولد، عاد راني حامله. عاد كيفاش وكتشرح لنا وها شنو وها شنو، ماشي سوقنا ولدي حملي، ماشي اش غير انت اللي كتولدي، علاش مخبعه من الاول؟ لاش تقربتي تولدي عاد كتقولي فيها؟ ماشي مشكل. هذا هو نفس الطريقة اللي دارت لنا فاش ولدت الولد الاول، نفس ديك الخرجه اللي خرجت ويك ويك عتقوني عباد الله، راني تسرقت، راني مشيت، راني جيت، امي جري، دادا حياني، دادا عادة. هذا اللي وقع. المهم حتى السيدة ولدت، ناضت حقق ما تولد، تصالحت مع امها، قال وحم، ماشي الوحم، الحماله، هادي. دابا نفس المشكل توقع دابا، هي دابا عاوتاني هي امها منوضينها وخواتاتها، ويك ويك عتقونا، ويك ويك ناري امي مع القنوات، امي كتبيعنا، امي كتشرينا، امي دارت، امي فعلت، كتعطي سرارنا. هذاك الشيء اللي واقع، خارجين كلهم طولوا عرض فمهم. حقا بلاتي وجاني السكر، وانا ايوا غير السكر د الولادة يا بنت المسخوطه، يا المسخوطه، يا بنت البدوية، غير السكر ديال الحباله، مالكي دايرة الفوضى والحيحه والهيلاله، ها السكر ديال الحباله هو هذا. ولكن انت علاش ما قلتيهاش من الاول؟ قلتي بانني انا حامله وعندي السكر ديال الحباله، خليتي دابا خرجتي درتي فيديو ديال السكر، الفيديو انا مشيت للطبيبه، الفيديو عطاتني الطبيبة الريجيم، الفيديو عطاتني الطبيبة التحاليل، افعل اترك، وانتيا ضاربه الطم والسكوتي، وكتخرجي كتضربي فمك انت وخواتاتك وتهاجموا فمكم. درتو عليها حمله شرسة على معلمكم، داكشي يكون بالخاص طمومي. وخرجتي كتسعي وكتطلبي وتزاوقي الناس يعاونوك في اختك تشري الدار اللي هي مرات المصور. اييه الحباب ديالي دابا عاد حقا تقربت تولد، كاش غتبان راني حامله وداك الشيء وما بغيتش الاعراض ما الاعراض وهذا وكانوا، ولا جبتي كتعاودي لنا اصلا من دابا؟ علاش ما تعاوديناش اختي؟ صافي حملتي، الله يفكك على خير، صافي. مادام انتي قلتي كنشارك انا كلشي مع المتتبع، انا اي حاجة كنشاركها مع المتابع، انا ما كنخبئ. هو انت خبعتي، ها انت خبعتي. نفس المشكل اللي وقع في الحباله الاول الثانية ديال الولد درتيها دابا، كتكرري نفس المشكل. ديك المرة عاوتاني فاش دابسي مع امك ومع المصور، حقا مشات لي فلوس، حقا سرقوا لي فلوس، حقا داو لي، وفي التالي حنا كنسبقوا، حنا كنجريو، جري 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 جري، وقف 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 وقف، بلاتي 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 بلاتي. هادشي اللي دايرين نتوما المتابع، هذا هو اللي دايرين. كتخرجوا الشوهه ديالكم في فضايحكم باش كديروا الاثارة وديروا الجدل. نتوما كيهمكم الشوهه، تضربوا في امكم، تضربوا في باكم، تضربوا في خواتاتكم بعضياتكم. من كل مرة فاش كتخرجي كتضربي، ديك المرة ضربتي في امك وضربتي في راجل اختك وضربتي في خواتاتك وضربتي. دابا لا، دابا عاوتاني ولاو خواتاتك مزيانين، انت ماك في صفك، دابا عاود كتضربي في امك. امك حقا كتبيعكم القنوات، كتعطي الاخبار، فعلا انا متفقه معاك في هذه. الا كانت امك كتعطي الاخبار متفقه معاك، تعطيش خباركم، تعطيش اسراركم، ما تقول حتى شي حد اش كيديروا بناتي واش ما كيديروش. ولكن علاش امكم كتقول هذا الشيء كامل؟ شنو السبب؟ اذا نتوما عندكم سبب اللي خلات امكم انها كتخرج كتعطي اسراركم واخباركم، ماشي عبطا هكاك امك غتنوض تقول لهم حقا داروا فعلوا. اكيد غتجي شي واحد غتخوي عليه قلبها، كيكون شي صديق ديالنا، هذاك الصديق ما صدقش صديق، صدق حريمي كيعطي اخباركم تيخرجها. المهم اخوتي السيدة عاد خارجه كتقول لنا راني كنت حامله وياه والاعراض وكيني وميني وبكيت وشكيت، وخرجي بكي على المتابع ديك الساعة. مني حملتي نخرج، ماشي حقا جاني السكر والناس كلشي تعاطفوا معاك والناس كلشي بقيتي فيهم، ومسكينه بهاد الاعصاب هاد المشكل اللي خرجت من الحبس وجاها السكر، والفقصه ديال امها كذلك عاوتاني جاها السكر، وتاني السكر ديال الحماله، السكر ديال الحماله اللي جاك، ما جاك السكر ديال الفقصه د امك ولا ديال الحبس. بنت البدوية زيري معانا يا بنت البدوية، يا خبز وزيتون، يا خبز وزيتون. اختي انتي خطيرة خطيرة، ماشي بنت البديه. بنات البدوي، بنات البدوي، بنات البديه، بنات العروبيه، ما كنهضرش على البدوية امكم، تيكونوا غير نيه. وانا ما بقاتش النية صراحه، ولا بنادم كلشي بحال بحال. انت كطلعي الادسنس وكطلعي الفلوس وتطلعي المشاهدات على قبل باش كتضحكي على المتابع، ولكن الا بغيتي تضحكي على المتابع ما يكونش المتابع ديالك الزوين. ضحكي على راسك، ضحكي على راجلك، ضحكي على شي حد. بنت البدوية كلكم بحال بحال، كلكم كتاجروا في مشاكلكم، كلكم كتاجروا في اعراضكم، كلشي المهم ما كيهمكمش مازال. ولكن حتى الكذوب احبس و stop، حبس. دابا شنو غدير لنا عاود دابا؟ حقا غتنوض تصالحي مع امك ولا وراه هذا غير الحماله وداك الشيء علاش انا ما كانش عندي الخاطر. واختك الاخرى وراجل اختك شنو غنديروا فيه؟ انت راجل اختك حامل، ها حتى هو نقولوا حامل، حتى هو ما كانش عارف اش كيدير. دوي يا بنت البدوية اللي خرجتي صاعر وجاهل على امك، خرجتي ما خليتي كشكشتي على امك، اللي امكم هي سببكم تا وليتو هكاك، وليتو بنادم، وليتو كتحسبوا الفلوس، وليتو كتذوقوا الفلوس، وليتو كتعرفوا الفلوس اللي ما كنتوش كتعرفوها، ولي امكم هي سببكم. دابا انت كتضرب غير امك، كي تيقول لك واحد المثل ضربني يا خبزي، اضربني يا خبزي، هي ديالكم نتوما. خليتي امك فيها ما يتشاف، ما خليتي في امك والو. ضرب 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 ضرب، امي دارت، امي فعلت، امي مشات، امي جات، امي كانت القنوات، امي ما كتمركيش يا بنت البدوية، ما كتمركي، ما كتحشمي يا بنت البدوية اللي خرجتي كتهاجمي امك. علاش؟ حقا امي كتعطي اخباري للقنوات، ودابا علاش انت خبعتي على صحاب المتابع ديالك الحماله ديالك؟ علاش حتى لدابا عاد خرجتي تقربتي تولدي؟ عاد حقا راني حامله وما كنتش عارفه، وفعلا وترك وسبق، وانت السكر هزيتي غير من الحماله، وحنا كلشي تنتعاطفوا معكم مسكينه وبقات فينا، والسكر والفقصه والحبس وماو، وانت وترني غير ديال الحماله، غير ديال الحباله، كتضحكوا على المتابع. كل ما قلتيهاش تولدي وزي بين يدك انا ولدت. لا حول ولا قوة الا بالله. ابنات البدوية بحالكم بحال تمكم، تاهي بحالكم، كلكم طينه وحده، كلكم بحال بحال، كلكم اش غنقول لكم. ولكن هادشي كله كيستاهل المتابع اللي كيتفرج فيكم. لو كان دار لكم مقاطعه ما تبقاش عندكم مشاهده، ما تبقاوش تخرجوا هكا، ما غتبقاوش تضحكوا على المتابع ديالكم، والله ما تضحكوا عليه والله العظيم. ولكن نتوما مني نتوما لقيتو المتابع مسكين نيه كديروا فيه ما بغيتو، وهادشي اللي كاين اخوتي. وهنا غنسالي la vidéo. السلام عليكم ورحمة الله.